سنة. يا سلام، وال4000 اللي خدهم السلطان ما تعياش عليهم؟ دول ما راحوش، مسيري اخنصرهم السلطان واخنصر فوقهم كمان، لكن اللي عنده جحا راحوا خلاص. انا لو منك ما كنتش دفعت لا 1000 ولا 5. ايه واسيبهم ياخدوا رقبتي؟ كان ارخص لنا، الفلوس ما تتعوضش. اموت واسيب جحا يتهنى على وش الدنيا؟ ما اقدرش، ما استريحش في موتي. هو بيتهني وبس، ده قاضي بيحكم ويرسم. ان ما شلحته من وظيفته، ان ما صبحته متهم، ما بقاش انا ابو دنيبه. وانا عندي السلطانه. وانا عندي السلطان. البلد من اولها لاخرها مش مبسوطه يا مولاي. علشان ايه؟ بيقولوا جحا ما ينفعش قاضي ابدا. ناس مجنون، جحا مخ كبير، قاضي افخم. لكن ازاي يحكم بينا وهو مراته بتحكم عليه؟ جحا مراته تحكم عليه؟ مش اختشي من شنبات، خاف من حريمات. اهو ده اللي مزعل الناس ومخليهم هايجين. مش لازم يحصل هيجان. احسن حاجه تعزله يا مولاي وتتريح. ضروري بس افرح فيه مره في عمري. ولد هاتوا جحا هنا. الحمد لله، الف حمد وشكر. نحمدك ونشكرك يا رب. خلاص يا ست، رحت السوق اديت كل واحد حقه وبقيت خالص من الديون لحد ربنا ما يفرجها ونديه تاني. انت ضيعت الفلوس كلها يا راجل انت. عمر المديون ما يفرح بكده، واحنا بقالنا سنين بناكل بالدين. دي راحت في دي، ويا بخت من سد دينه وفي حياه عينه. واللي قال لك تدفع للناس ديونها مين؟ ايه؟ هو انا اديتهم حاجه من عندي؟ ده حقهم. الحق انك تماطل فيه شويه، تاكل منه شويه، ولما ربنا يفرجها نبقى ندفع. لا يا شيخه، وتدفع ايه؟ الاكل ولا المماطله؟ اهو اللي تدفعه وخلاص. لك عليا ان شاء الله لما ندين تاني ويجي لنا فلوس تاني، ومش حد جنس مخلوق حاجه من حقوقه تاني. مبسوطه دلوقتي ولا اقول لك الكلام ده تاني؟ انبسط من ايه والبيت ما فيهوش اكل النهارده؟ خلاص ما تحمليش هم، بكره يتملي سمن وعسل. منين يا حسره؟ من فلاحتك، من ستارتك، من كادك اللي ما فيش زيه. اقول لك ايه، وليا ما عندكيش نظر. خدي ده، مش بيض فراخ ده. يا زين ما جبت، وانا قلت لك عاوزه بيض فراخ. لا ما قلتيش، لكن انا بعد ما دفعت الديون لقيت معايا قرشين قليلين عشان تعمل لي حقاني بسلامتك. الله، قعدت افكر تعمل ايه بالقرشين دول يا جحا؟ ان اشتريت بيهم اكل مراتك تاكله وتختخ وتسيبك جعان. لو النبي كنت هاكلك يا جحجح. نهايته قعد فكري يودي ويجيب، فكري يودي ويجيب، وفكري يجيب، وبعدين قلت احسن حاجه اتاجر بيهم ونكسب من وراهم قرشين يغنونا عن سؤال اللئيم. لا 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 لا، الكلام ده كلام عقله، مش ممكن يكون من عندك. والله العظيم ما حد قال لي عليه. واعملي حسابك ان ما لزمتيش حدود الادب هتاجر لوحدي واسيبك تموتين. طب قول لي بقى، اشتريت بكام وهتبيع بكام؟ هو انا اشتريتهم عشان ابيعهم يا وليه يا مغفله انت؟ امال هتتاجر ازاي؟ عشان تعرفي ان الجهله ما تعرفيش في علم الحساب. فهمنا حسابك ده يا غلق نباهه. دول 50 بيضه، لما نرقتهم يطلعوا كام كتكوت؟ 50 كتكوت. الكتاكيت دي مش هتكبر وتبقى فراخ؟ او النبي، ده احنا هنبيعهم ونكسب في الفرخه الشيء الفلاني. لا ما نبيعهمش لسه، دول هيبيضوا كمان كل واحده بيضه، نرقدهم يطلعوا 25 كل واحده تبيض لنا 50 بيضه تانيين، ويفضلوا يبيضوا ويفرخوا ويبيضوا ويفرخوا لما نبقى تجار فراخ محدش زينا. اتلهي احنا هنشتغل فرارجيه طول النهار كاك كاك كاك. احنا هنبيعهم ونشتري كام بقره. عندك حق برضه، تجاره البقر اشيك. ايوه اشيك. الكام بقره دول يولدوا كام بقره، والكام بقره اللي يطلعوا يولدوا كام بقره، والكام بقره التانيين يولدوا كمان كام بقره. يفضلوا كده يولدوا ويستولدوا، ويستولدوا ويستولدوا بقر في بقر على طول. وهنحط البقر ده كله فين؟ ده البيت ما يصحش نعيرهم. نشتري لهم غيط ببرسيم ويرعوا فيه، مش معانا فلوس يا اخويا ما تقرش كده، ربنا يزيد ويبارك. وبعدين نشتري الغيط اللي جنبه واللي جنب اللي جنبه واللي جنب اللي جنب الذي هو الذي جنبه. ما دام احنا بقينا اغنياء كده، مش نبني سرايا في وسط الغيطان دي كلها. ولها جنينه كبيره فيها التفاح والموز والكمثرى، واوعي تنسي العجور عشان انا بحب العجور. وكل يوم انزل الجنينه، على يميني يترص صف خدامين وعلى شمالي يترص صف جواري، وانا في وسطهم اتمختر كده واحده واحده. الله لا يكسبك حسبي يا وليه، كسرت البيت يا مصيبتي يا ثروتنا يا خد.
اصلك مش وش نعمة، هتفضلي طول عمرك بتاعة حواري. عساكر السلطان يا دي النيلة على السلطان وعساكر السلطان، هو ربنا مش هيتوب عليا منكم؟ اتفضل معانا بأمر السلطان. اتفضل يا اخويا انت وهو، اقبضوا عليا وكل واحد يمسكني من ايد. نقبض عليك علشان ايه؟ ايه؟ هو السلطان مش امركم بكده؟ لا، السلطان ما امرش بالقبض عليك. والنبي مدام كده بقى اتأخر انت وهو وامشوا ورايا بخطوتين، وانت يا جحجوح اعمل البيض عجة على بال ما ارجع. خير يا سلطانية العظم؟ اهو كده يا عم، لما يكونوا مراسيلك كل يوم بالشكل ده ما تأخرش عنك بوتيتا. جوحة يا فندي حضرة لاري مبسوط؟ حد يصطبح بسلطانيتك ولا ينبسطش؟ ده انا هفرقع من كتر الانبساط. تيمور لينك معظم غير مبسوط بطاطا. ايه؟ ما كنا كويسين قلبتها بغم ليه؟ الله يقلب كيانك. ده عظمة السلطان زعلان جدا. ما هو انت يا حبيبي طول ما انت هنا ضروري يكون زعلان، ده انت خلقتك تعكر بحر الظلمات. كلم قاضي أفخم. حضرة أنت متزوج؟ وليه السؤال البايخ ده بقى؟ أنا سألت مرة عن جماعة سلطانيتك. متزوج أم لا متزوج؟ أنت باعت لي علشان تخطب لي؟ جاوب. والله ما أنا عارف إذا كنت أنا اللي متجوزها ولا هي اللي متجوزاني. فهمنا، لازم خاف منه. هو في حد ما بيخافش من مراته يا صاحب السلطانية؟ لا الله يكرمك. قاضي أفخم، احصد رعب من هانم بتاعه؟ هانم؟ تعرف يا صاحب أكبر سلطانية في السوق، أنا لو خدت دينار عن كل واحد يخاف من الست بتاعته أبقى أغنى من سلطانيتك بزمان. كلام فارغ، أنت مش انفع قاضي. يا نهار بمبم سخسخ، مش انفع قاضي ليه؟ الناس تقول ايه؟ القاضي اللي يخوف الناس بيخاف من مراته. هي الحكاية كده؟ امال انت فاكر ايه؟ عملتها نسل الأبلسة ولسه يا ما تشوف. امرنا بخلعكم من كرسي قضاء حالا. يلا ورينا عرض كتافك بقى، بس تبقى سلم العقدة اللي عندك. مش الكام سنجة بتوع الميزان؟ خدوهم، ده انا كنت عاوز اسيب الكرسي ده من زمان حتى. علشان ايه سيبه؟ خايف من مراتك؟ لا، من واحدة تانية جت في الجلسة. مين تانية دي؟ اما حتة الجارية يا مولاي، اقول لك ايه؟ جزال عينين تخلي الواحد يتسمر في مسرحه. جميل البق كريزة مركبة على لولي في طبق مرجان. بعضية الجسم مرسوم بالقلم والاستيكة. يا حفيظ اخفض صوتك اخفض. الله، لما تغني الحمار يسكت ويسمع لها. امان يا ربي امان، اخفض صوتك لما ترقص القدود تميل وياها. اعمل معروف اخفض صوتك. اخفض صوتي عشان ايه؟ بعدين هانم اسمع. خليها تسمع، يجرى ايه؟ هو انا بزعق؟ بعدين يجي زعلان جحا اعمل دوشة كبير مع صمتنا. لعنات اختي ايدي قبحت جحا. تيمور لنك معظم احسن رعب من هانم بتاعه. نحن رجعناك قاضي من تاني، الزق في كرسي. اطلع من هدومي يا عالم، هو مفيش حاجة بتفيك ابدا. ايوه بس كمان يا مولاي تدفع 100 دينار ولا كمل الحكاية؟ علشان ايه 100 دينار؟ انت كلمته دينار واحد؟ هو انت زي غيرك؟ ده انت سلطانية كبيرة التسعيرة بتاعتها 100 دينار. ابو دينيبة اعطيله 100 دينار وكمان ادفع فلوس. ولسه ياما هتشوف. اعمل انت مقالب وانا ارد لك الجميل. عساكر. لا مفيش لزوم للعساكر، بلاش خد ال 100 دينار اهم. اسكت انت. سكت. عساكر. وصلوا قاضي أفخم إلى بيته. لخلخت ركبي يا مولاي. مسيرك تقع برضه ولا في المنام. سلام عليكم. قلت ايه جحا في سلام لك جديد عمل أبو دينيبة. يا سلام، حاجة بعد كده ما يكونش. لكن ايه الكوم التراب ده؟ ده التراب ده اللي طلع من المباني وسايبه كابس على نفس السلام لك، هيطلع روحه ليه؟ تمام، علشان ايه؟ هنشيله يا مولاي، بس ما عندناش عربيات كفاية. جيبوا عربيات. وعشان ايه عربيات يا باشمهندس الوحل انت؟ امال هنشيل التراب ازاي يا صاحب العقل النظيف؟
ما عندوش مخ يا مولاي، عايز يضيع فلوس عظمتك في تكاليف عربيات من غير لزوم. مظبوط. عندك طريقة تاني جحا؟ دي حاجة في غاية البساطة. لو يحكموني فيه. عارف كنت هتحرقني بجاز. معلش استنى عليا. فاهم ازاي يشيلوا تراب؟ التراب ده يسحطوا له نقرة ويردموه فيها. مظبوط مظبوط. لكن يا مولاي مخ يوك. الله، انت مخ يوك، عقل يوك، كلك يوك في يوك. بعد اذن مولاي بس اقول كلمة واحدة. عايز اقول ايه بعليد؟ النقرة اللي هنفحتها عشان نرمي فيها التراب مش هيطلع منها تراب قده. هو حد قال لك لا يا ابو عقل مطرب انت؟ التراب اللي يطلع ده نعمل فيه ايه؟ صحيح، اعمل فيه ايه؟ نفحت له نقرة تانية ونردمه فيها. ما هي النقرة اللي هنفحتها هيطلع منها تراب برضه. نفحت تاني نقرة جنبها ونردم تاني ونفحت ونردم ونفحت ونردم، هنلاقي التراب اللي هنا بعد شوية واتنقلوا بقى هناك بعيد من غير ما عربيات تشيله ولا تكاليف. بس دي شغلانة صعبة قوي، مفيش ناس يفحتوا ويشيلوا. افحت واشيل انت. لكن يا مولاي ازاي بس؟ انا لو كنت فاضي مش قاضي كنت عملتها لوحدي. اذا كان مولاي يعطيني. مش ممكن، انت ابو دنيبة نفذ اوامر. ايوه نفذ الاوامر دي يا منبع الغباوة. معلش الرك على الاخر. اخرتك سودة باذن واحد احد. بدي افكر مولاي بالاحتفال بتاع النهارده. مين عالم كلم النهارده في مناظرات؟ موجودين بس خايفين يتقدموا. علشان ايه خايف؟ اصل الفيلسوف خرفان الغلباوي عالم ولا كل العلماء. هيفات عنده علم زي بحر غويط ولف الدنيا كلها مفيش حد وقف قصاده. ايه الكلام الفارغ ده؟ لازم العلماء بتوعنا يتقدموا ويناقشوه. هو يعني هيكون ايه؟ جهبذ زمانه فريد عصره واوانه؟ انا استخدمت غلباوي دي مخصوص علشان علماء بتاع بلدي يناقشوه. يقوموا هم يكشوا ويقعدوا في البيوت زي الفراخ علشان يحصل فضيحات لعظمتهم. اصلهم قابلوه مقابله خصوصيه وما قدروش عليه. لازم قابلوه علني والا والله اعمل عقوبات. ما بلاش عقوبات دي وخليها مكافآت. تمام ولا تحاجب. امر كريم. عالم بتاعنا اكثر غلباوي امسك جائزة ثانية. العالم اللي يغلب الاستاذ غلباوي ياخد جايزة ثانية. خلاص اتحلت، روح قول لهم كده. ما هو غلبهم هتبقى فضيحة برضه يا مولاي. غير جائز اغلبهم، ممنوع اغلبهم والا قطم رقبات. هو ما فيش غير واحد بس يقدر يقف قدامه. مين واحد دي؟ جحا يا مولاي. جحا مين؟ ده انا راجل على قد حالي، ماليش لا في العلم ولا في الطين. لا جحا مخ كبير، تفكيرات مستقيم. ايوه لكن مالوش في العلم والفلسفه، بعدين يغلبني تبقى النتيجه زفت. بسيطه، يا دوب قطع رقبات. اهو دي اللي انت بتتمناها من زمان. يا دوب قال الهي دوبوك في حمض الفليل. قلت ايه جحا؟ هو في حد يعصى امر مولانا السلطان؟ ايوه ودي تيجي دي فيها قطع رقبات قطع رقبات. يلا روح اعمل استعدادات. استعدادات ايه؟ هروح اذاكر له من دلوقتي. البس لباس كبير واحد شال كتير، اعمل شكل محاط كتير. ايوه لحسن شكلك كده ما يليقش. ليه؟ امال شكلك انت اللي يليق. خش له بدالي وخد مكافآت ثانيات بعقلك النووي. مولانا امر خلاص. يلا قوم قوام جحا افندي. حاضر. امر لله. اما اروح اجيب الحمار بتاعي. ما فيش لزوم حمار، انا اعطيكم جواد اصيل. ما ينفعش، انا وحماري واخدين على بعض في المسائل العويصه دي. سمعهم سكوت. النهارده يوم مشهود وكل واحد هيلاقي الموعود. السلطان المكرم تيمور ريس المعظم امر باقامه مناظره بين جحا افندي حضره لاري والفيلسوف العظيم خرفان الغلباوي، واللي يغلب منهم ياخد هدوم التاني. مين جحا ده؟ ده مش هياخد معاك غلوه. ده انا اتغلبت على علماء الشرق وفلاسفه الغرب وحكماء البر والبحر. هتقول لي امال انا بعت جبتك ليه؟ بس وحياة ابوك ما تخليش على جثته هدمه. ان كان عنده هدوم في البيت كمان هاخدها. وما وصيتش تبقى تساله اسئله صعبه قوي. ما تخافش، انا محضر له كام سؤال ملهمش جواب ابدا. انا نفسي ما اعرفش اجاوب عليه. اهو كده
اسئله ملهاش جواب، اهي دي اللي هتجيب دغ وتخلصني منه. وانت كمان ما تنساش الاتفاق اللي بينا. مالكش دعوه، انت تقلعه هدومه من هنا وانا ناولك ال1000 دينار من هنا. لكن هو اتاخر ليه؟ ما ده يا ما يجيش. اقعد بالعافيه يا سيدنا العالم، وبعد شويه العافيه دي مش هتلاقيها. وانت بعد شويه عليكم الرحمه. ده انت غلباوي صحيح، هم سموك كده من شويه. خش على الشغل خلينا نخلص عليك. سمعون، ابتدت المناظره. قل لي يا سيد جحا يا مبجل، اين وسط الارض؟ هو انت اسئلتك من العينه البايخه دي؟ اذا جاوبت على السؤال ده اتنازل عن عمتي، واذا ما جاوبتش اخد عمتك. ده انت تاريخ خرفان قوي، حد في الدنيا ما يعرفش وسط الارض فين. هو فين؟ قول بس بالظبط، لا شبر يمين ولا ايراد شمال. حلو. شايف حمار اللي واقف هناك ده؟ وانا بكلم حمارك؟ هو يعني يستعنى يرد عليك؟ الكلام يكون بأدب من فضلك. الحمار بتاعي حاطط رجله اليمين في وسط الارض بالظبط، لا شبر كده ولا قراط كده. الكلام ده كويس، بس فين الدليل؟ المسألة بسيطة، ابحث تحت رجله، وإن ما طلعتش في وسط الدنيا من الناحية التانية ابقى تعالى قول لي. عندك حق، ده جواب مظبوط. طب ناولني العمة ناول. الله، ومالها قديمة وممزعة كده؟ مش كنت تجيب عمة جديدة؟ ايه الحكاية يا سي غلباوي؟ ما تخافش. السؤال الثاني يا سيد جحا. اسأل يا اخويا على كيفك، كل عين وقصادها صباع. تقدر تقول لي نجوم السماء عددهم كام؟ نجوم السماء يا حضرة الغلباوي عددهم قد عدد رمال الكوم الرمل اللي هناك ده، كل رملة قصادها نجمة، وإن ما كنتش مصدقني روح عده. لا مصدق، الظاهر انك عالم كبير. وانت فالصو كبير جدا، بس لا يمنع الجبة بتاعتك في الأول. جبتك يا عبد المعين تعني، لقيتك يا عبد المعين تنعان. بقول لك ما تخاف، السؤال الاخراني هو اللي هيكسحه. السؤال الاخير يا سيد جحا. قبل السؤال الاخير، انت لابس قميص تحت القفطان ولا على اللحم؟ والسؤال البارد ده ليه بقى؟ عشان ما يصحش تمشي في البلد عريان. قول لي بقى يا سيدي، دقني دي اشمعنى؟ فيها كام شعره؟ لا دي ما اقدرش اجاوب عليها. ما دام ما تقدرش، ايدك على الهدوم بقى. حيلك حماري هيقول لك عليها. حمارك يقول لي؟ امال اساله يقول لك ان دقنك تخس عن عدد شعر راسك 230 شعره. مصدق ولا نشد من دقنك شعره ومن دماغك شعره لحد ما يخلص العدد؟ لا مصدق، محدش طلعني من هدومي قبلك. وهطلعك من البلد كمان. قول لي يا جحا. اقول لك ايه يا ابو دنيبه؟ ابليس يقرب لك ايه؟ انت فاكره ما خلفش حد غيرك؟ يعني مش هعرف اخلص منك؟ انا اللي هخلص عليك. انت مش عارف لما سالوني عن موج البحر قلت لهم ايه؟ قلت لهم ان الجيات اكتر من الرايحات. وسلام عليكم. قومي يا جحجوحه، قومي وزغرتي في عبك. يوه، وانا بزغرت على ايه؟ هو اللي يشوف وشك يعرف الفرح. هاني مفندي السلطانة عزماكي عندها في القصر. يوه، انا يا بنت الناس عمري ما شفتها ولا لساني جه على لسانها. ما انا اصلي حكيت لها على خفة دمك، قالت لي لازم تجيبيها حالا. طيب قولي لها انا هفوت عليها بكره، اصل بيني وبينك الجلابيه اللي حلت على الحب. قومي كده، بلا جلابيه بلا بتاع، حتى يقول لي هاني مفندي بكره. طب مش بس لما تنشف ولا اروح لها كده بالقميص؟ انا جايبه لك فستان جديد من بتوعي. يلا قالوا لي ان دمك خفيف. صحيح؟ الله يخففك يا عظمتك. تعرفي ان انا حبيتك من قبل ما اشوفك يا جحجوحه. القلوب عند بعضها يا اختي يا هنومه. هنومه ايه؟ هاني مفندي يا وليه يا عديمه الذوق. اسكت انتي، لما الستات يتكلموا مع بعض اللي زيك ما يتحشروش. سيبيها على راحتها، انا مبسوطه منها كده. انكتفي بقى وانسد. جوزك لازم ما بيشبعش من القعده معاكي. ابدا وحياتك يا اختي، ده ما بيرضاش يبص في خلقتي. اصلها دايما تشتمه وتخانقه وتنكد عليه. لا، الراجل عايز المسايسه والملاطفه عشان الواحده تقدر تسحبه من مناخيره. ده البعيد عنك مسحوم من لسانه، عمري ما قلت له على حاجه وقال حاضر ابدا. استعملي وياه شغل الستات وانت تلعبيه زي القرد.
انا عمر السلطان ما قال لي لا، وده اسمه السلطان ما يقولش لا، وحته جحا لا هنا ولا هناك ينتش فريقي. سمعيه كلمتين حلوين. حبيبي يا جحا، روحي يا جحا، يبقى زي الخاتم في صباعك، والقش ما تطلبي منه يقول لك من عندي ومن عندي. دي حاجه بسيطه قوي، هو الكلام بفلوس؟ جربي معاه النهارده وشوفي. عن اذنك بقى لما اروح قبل ما يجي. تروحي فين؟ ده انت وهو معزومين هنا في القصر. والنبي يا حلاوه يا حلاوه. بدي اسمع بقى واشوف جحا ما يخرجش من طوعي. ليك عليا اعمله عجينه وافرده فطيره. طيب قومي روحي بقى على اوضتك دلوقتي. حاضر يا عظمتك، إلهي يشرح قلب عظمتك يا حلاوتك يا عظمتك. أنا هفضل مستخبية جنب الأوضة بتاعتهم ما تنقلش، وبمجرد ما يخضع يجيلي جري أخد السلطان ونخش عليهم، ولما يشوف بعينه إن جحا كذاب وغشاش وبتحكمه مراته هيطرده على طول، وقليل ما قطع رقبته. يا سلام يا سليم يا سلوم يا سلام، ايه الجنينه اللي تتوه دي؟ انتوا واخدين رسمها من بيت جحا؟ لازم تهذيب. لازم تهذيب. تهذيب ايه؟ يا نهار اسود على اليوم اللي ملوش لون، وايه اللي كان جابني في الساعه المعتمه دي؟ كل واحد مش راعي احترامات في تعذيب. كل واحد مش راعي احترامات فيه تعذيب. هو انا صدر مني حاجه يا صاحب السلطانيات؟ طنجك وقح، امشي قدام تيمور لانك 2 خطوة. بس خطوتين قدام ما تساويش، دي قدمين تحت الارض. ده اعتداء على مقام السلطان. غير جائز بتاتا. ولا تحاجب، نفذ امر كريم. ينفذ امر كريم. مفيش خلاص، ما انا بقيت وراك اهو ب10 تمتار. لكن ساعة الصلاة بتتقدم على مولانا السلطان. هيفات انت اعمل كده جحا. ايوه بس دي حاجة تانية يا صاحب السلطانية، انا بصلي بيك امام. لكن اوقف قدام وبتديله ظهرك كمان. امال اسيب قبلة ربنا واحط وشه في وشه؟ لازم شوف طريقة. انا مستغني عن الامام، شوف لك امام غير. مرفوض، لازم انت امام. ايه؟ انا شايف رقبتك ونت يا جحا. لقيت طريقة ولا قانون امشي؟ يعني يا ربي السلاطين ملو السوق ما قعش الا في السلطانية المشهورة دي. شايف مقالب ابو دنيبة؟ مش هتلحق بعد النهارده تديني مقلب. يا مولاي الامور باخرها مش باولها. مظبوط عبرات في خواتم. بعد الصلاة بلتفت لك عشان ندعي، تبقى انت قدامي ولا لا؟ ايفات قدامك. شفت بقى تبقى اخرتها مسك ولا لا؟ يا سلام على علم بتاعك. الحمد لله. شوفوا لي يا جماعة كوباية مية أحسن، أنا هيغمى عليا. أنت رقبتك ملزوقة برسراس؟ تلزيقة ربنا محدش يقدر يخلعها أبدا إلا بإرادته. يا ماما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، حد منكم سامع حاجة يا جماعة؟ الله، مش اعرف صوت هانم بتاعك؟ بص انظر. ليه حد أولية لا تقع من التراسينة. ودي إيه اللي جابها هنا دي؟ هانم افندي بتاعنا اعمل عزومات علشان هانم افندي بتاعكم. ده شرف كبير يا جحا. ايوه بس هانم افندي بتاعنا ما ينفعش هنا، لما اروح اخدها واروح. لا، انتوا 2 استنى هنا في قصر. وليه تكليف الخاطر ده بس يا صاحب السلطانية؟ ما احنا كويسين في العشة بتاعتنا. ما فيش تكليف. طبعا اذن سلطانيتك لما اروح اشوف حرامنا، لحسن تغلط ولا حاجة نروح في شربة مية احنا الاتنين. اتفضل. ايه اللي خلاك تسيب البيت وتيجي هنا يا ولية؟ مش خايفة على عمرك؟ يا حلاوة كلامك، يا حلاوة شكلك. ايه؟ انت اتجنيت ولا ايه؟ شكلي ده مش هو اللي كل يوم بتشوفيه؟ وبالأمارة ادي بقي اتغير فيه حاجة؟ والنبي قد النبقة الحموصة تدخل فيه حس. يا نهارك مش ولا بد، ما لحقتيش تقعدي في القصر ساعة ذمتك اتغيرت بالشكل ده؟ انا بقي قد النبقة ليه؟ هو النبقة عندك هنا يبقى جوز هند؟ يخفي عليك واقف في الجنينة زينة الرجالة. ليه اكونش انا مش جحا؟ طيب اذا كنت انا مش جحا يبقى جحا فين؟ جحا قدامي اهو، سبعي غزالي. يا نهارك، تقدري بس تقولي لي ايه اللي انت عايزاه من ده كله؟ تسليني زي السلطان ما بيسلي السلطانة.
وبيسليها ازاي بقى؟ بيعمل لها قرد. قرد؟ طب دي حكايه قريبه ليا اكتر مني. وتمسك له العصايه وتقول له حياه سيدك فين؟ سلام الهانم فين؟ لا لا لا، بس مش للدرجات. والنبي لما تتنطط هيبقى فيك شبه منه. من القرد ولا من السلطان؟ من السلطان يا حبيب. قوم وريني كده. احنا هنا في القصر مش في الحاره. اخصى عليك، انت عمرك ما فرحتني يا جحا، ماليش خاطر عندك. ليكي قوي يا جحجوحه، بس يعني مش لطيفه. استنى لما اربطك من وسطك. يلا بقى، حياة سيادك فين؟ معرفش، هو انا كنت اشتغلت قرد قبل كده؟ نخ على ايديك ورجليك. يلا بقى، عجين الفلاحة اللي يا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اتفضل يا صاحب السلطانية، اتفضل قرد ويانا. خيبة الله، اعمل قرد في ايد واحد ست. شوف الراجل الكذاب الغشاش. كيفت غشاش كبير. ابدا والله يا صاحب السلطانية انا ما غشيتكش في حاجة. مش ده اللي كان بيقول لك ما تسمعش كلامي؟ مبسوطة يا ست جحجوحة؟ ادينا انسخطنا بحق وحقيق ورجعنا للعصر الحجري. ارفع عليك يا عظمتك برضو كده. اخرس يا ولية. وبعد كده عاوز تخلي الراجل ده قاضي في الحاشية بتاعتك؟ مش ممكن، لازم مطرود. على العموم اديك عرفت وشفت بعينك يا سلطانيتك، اللي يمشي ورا الستات اخرته يبقى قرد. علشان ايه مش قلتوا كده لنفسك؟ ايوه بس فالح تقول للسلطان. انا حتة جحا لا هنا ولا هناك، لما ابقى قرد غزال ما يهمش، لكن عظمتكم سلطانية كبيرة وراك رعية وناس كتير، لما تنسخت قرد يبقى زي الحال بقى. مش كويس ابدا. اديني وريتك بعينك عشان تصدق. جحا انت مفهوميات كبيرة. طبعا استنى معانا على طول. يعني ما ينطردش؟ لا خانم، الزم غرفة بتاعه. جحا كتير ممنونيات. طيب يا عم، اخد مراتي واروح بقى. علشان ايه روح؟ خليك عندنا. لا يا عم، بيني وبينك ربنا الحمد لله اللي جت على كده. سلام عليكم. يلا يا راجل عشان تودي الوز. وزة ايه يا وليه يا ام عقل طاير انت؟ ده انا محمرها وعامله لها خلطه بالبندق والزبيب، حاجه ترد الروح. طيب ما تخليها ترد روحنا احنا اللي ساخت من الجوع. يو ناس عزمونا، ما ناخد لهمش هديه؟ هم عزمونا لله، مش كان مقلب هيطلع على جتتنا؟ لكن برضو اسمنا ضيفناهم عندنا. نقوم نخليهم ينتفوا ريشنا؟ ده احنا ما حلتناش غيرها. بقالك شهر تحوشي من اكل وتزغطيها، وهنلاقي مين احسن من السلطان نقدمها له هديه؟ يا اختي ان شاء الله ما طفح، هو ناقص وزتنا؟ اخصى عليك يا جوحة، ده بيعزك وبيحبك. حب برص، هم السلاطين بيحبوا حد، دول ما يحبوش غير روحهم. يو ما احنا كمان بنحب روحنا برضه. نحب روحنا ازاي بس اذا كنت انت محرماها علينا؟ قوام الحاوة قبل ما يفطر، هو دايما يحب يفطر على حاجة سنين. وانا ذنب ايه افطر على خلقته المعقدة؟ ده اللي يشوف وشه يبيع عياله. ابقى شوف كده المكان يحطك في وظيفة كبيرة، واذا في الحلة ولا وظيفة عند مجنون لنك. انت هتقوم توديها ولا اعرف شغل وياك؟ لا مفيش لزوم، هوديها اوديها. انجر انت وهو، جر امشي جر. الله، انا والله العظيم عذركم، دي ريحة الوزة داخلة فينا خشيشي، مخلية ريقي زي المية، مصاريني حاسس بيها بتلف على بعضها. جحا مش اولى بلحم وزي، نفسي ادوقها يا اخواتي. سامحني يا رب، انا هاخد حتة صغيرة بس، رجل واحدة مفيش غيرها، ده حتى حرام، السلطان ما هو برجل واحدة، كفاية عليه رجل وزة. الله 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 الله. مفيش يا اخواتي احلى من اكل الوز. اخد حتة تانية ولا اقول لك كفاية كده يا جحا، خليك راجل انوع. وانت بقى يا ست وزة استني لما نعدلك في الطبق ونخبي رجلك المقطوعة، بس اعملي معروف، خليك وزة مؤدبة واوعي توري رجلك لحد. خلاص خدوا العظمة دي تليهوا بيها انتوا رخرين.
ايدي فين اكل؟ مش في غير جوز كتاكيت؟ فين الاكل للسلطان؟ فين الاكل للسلطان؟ دول تصبيرة يا مولاي، مسح زور على بال ما يجي الاكل. عظيم، بس اكل يجي قوام احسن، انا جعان. الاكل يجي قوام، السلطان جعان. يا سلام على البخت، انا لازم امي دعيالي يا سلطانية. علشان ايه امك دعيالك؟ عشان لحقتك قبل ما تخلص اكل. جاي من بيتك جعان علشان ياكل معانا؟ ما فيش، اتفضل. ما فيش اتفضل. طيب ده ماله عامل زي الكلب السهران كده؟ ما كنتش قادر تتسمم في بيتكم يا جحا؟ سم يهري بدنك، انا جايب السم معايا اهو. ايه دي جحا؟ دي وزة محمرة هدية لعظمة سلاطين سلاطينك. عفارم عفارم، جيت في وقت مناسب. والله يا شيخ مراتي ما رضيت تخلينا مراتك يعرف واجب، لازم كله يعرف واجب كده. لازم الكل يعرف الواجب. هات وريني. اتفضل تاكلها زي ما بتمناها لك. قادر ربنا تبيض وتفقس في معدتك. لذيذ لكن ايدي وزة مولاي، انت ما دقتش وزة قبل كده؟ لكن وزة دي ناقص رجل. لكن وزة دي ناقص رجل. استرها يا كريم. فين رجله؟ هي مش ناقصة ولا حاجة، ربنا خلقها كده. وزة برجل واحد؟ ربنا قادر على كل شيء، كل بس انت مولاي بالهنا والشفا. انا مش شفت وز برجل واحد. ايوه بس سلطانيتك مش واخدة بالها، كل الوز اللي في الدنيا برجل واحدة. كلم قول ايه؟ بص كده يا مولاي، شوف الوز اللي واقف على البركة هناك، كله واقف على رجل واحدة اهو. صحيح، انا مش خدت بالي قبل كده. خد بالك من الاكل احسن، جيب العواقب سليمة يا رب، وتوبة اكلت رجل وزة بعد كده. ايه دي يا ابو دنيبة؟ انت اعمل ايه؟ بطير الوز لحسن ريحته جايه على مولاي بعدين تسد نفسه. وليش عامله دي الله يسد نفسك؟ عشان مولانا يشوف الوز ابو رجل واحده. روحا هباب، ازاي وز في جنينه باتنين رجل؟ اصله اتخض يا مولاي، انت ما تعرفش الخوف بيعمل ايه، اسألني انا. خوف اعمل رجلي تاني؟ ويعمل اكتر من كده، تعرف لو اتخضيت انت زيه كنت تمشي على 4 رجلين. بقى مش كفايه تكذب على عظمته، كمان بتتعدى على مقامه. لقيت لك مندبه تشبع فيها لطم يا ابو دنيبه. نفسي من زمان اشفي غليلي. انت اعتدي على مقامنا جحا. ما حصلش يا مولاي، ايش وصلني انا لسلطانيتك؟ عاوز تقول ان مولانا السلطان برجل واحده؟ احنا في رجل الوزة يا جدع، انت مش في رجل السلطان. بتعرض بالعاهه الكريمه، بتقلس على عرج الظريف بتاع مولانا. انقطوا يا رب، ده جزات احسانه اليك يا كافر بالنعمه. يا فريد يا شياطين، يا عفاريت يا شياطين، اتنيل انت الراخر، هما مستنيينك لما تنده عليهم. لازم كسر عظمك، فتفيت لحمك، يشرب من دمك. هو انا بقى فيا دم؟ ما بلاش الاذيه دي، ولك عليا ما عتبش القصر ده تاني. عساكر جحا اضرب لحد ما نفس اقطع. جحا اضرب لحد ما نفس اقطع. اي اضربوا في الحتة اللي ما بتوجعش يا واد انت وهو. ما فيناش من حط يا حوش، ده قال لكم اضربوه بس. مش كفاية كده، قول لهم بقى يبعدوا عني عشان تحرم تهين مولانا السلطان. الله، مش انت اللي قلت انه هو اعرج؟ اعرج ابو دنيبة قال عساكر اضرب. عساكر اضرب ابو دنيبة يا مولاي. بقينا يا حلو في الهوا سوا. ارمي برا زبالات 2. ارمي برا زبالات 2. طيب مرميين. اتلم المسعود على خيب الراجع. سلام عليكم. ده احنا جيران برضه،
جيران ايوه، لكن بنتخانق ومقطعين شواشي بعض. الاخوات بتتخانق وترجع تصالح يا جارتي؟ لكن احنا مش هنصطلح. ده انا حالتي بقت زي الزفت. زفت ليه؟ ما انت غرقان في خير السلطان. الله لا يكسبه، ما طردني بعد ما شطب عليا. يو شطب عليك ازاي بقى؟ كل حاجة اديله يا ابو دنيبة، لما صبح ابو دنيبة على الحديدة. امال انا جاي لكم ليه؟ جاي تدينا الحديدة بتاعتك ولا ايه؟ اذا كنت يعني تتكرمي وتسلفيني 50 دينار. لا يا شيخ، شوف بقى يا اخويا، انا وجحا متفقين، لا هو يتدخل في شغل المطبخ والحلل ولا انا اسلف فلوس. يعني ما كلمكيش في الحكاية دي؟ لا، حكاية الفلوس دي بقى اتكلم فيها جحا. ايه اللي جابك هنا يا راجل؟ انت جاي تطمن على قضية مراتك؟ انا اديتها قلمين عشان اشتكتك، وانا هديها قلم تاني بامر القاضي. من عشمك برضه يا حبيبي يا جحا. حبيبك يا اخي، حبتك حية تتلفع بيها. ده من كتر حبه جاي يسلف منك 50 دينار. 50 دينار يا اخي، حنن الرحمة نزلت خلاص. يخلصك ترجعني مكسور الخاطر. ده انت طول عمرك يا راجل عاوز تكسر وش. ومن عارف يمكن تاخد الفلوس دول وادي وش الضيق. ايوه يا حبيبي، تتمسكن لحد ما تخبطني مقلب. يفتح الله يا ابو دنيبة. خد الاسوره دي رهن عشان تضمن فلوسك. وريني كده، تعجبك الاسوره دي يا جحجوحه؟ مش بطاله اهو، شعره من دقن ابو دنيبة. طيب خليها وياكي. وانت يا ابو دنيبة طول عمرك تفهم في الحساب وفي الفلوس. كنت زمان بفهم. قال يا راهن مالك بيعه، تبيعليش الاسوره دي وبلاش الرهن. ايوه على الاقل تبقى ملكنا على طول. لا ما بيحش، انا برهن، يمكن بكره افك الرهن. اسمع، اللي بيسلفوا فلوس بياخدوا فايده كام في الشهر؟ 10. حلو، انا هعاملك بالمثل، مش هزود عليك مليم. عداك العيب يا جحا، طول عمرك ابن حلال. ولسه ياما هتشوف مني. انت عاوز الفلوس دي لمده قد ايه؟ 2 3. عشان تعرف ان قلبي عليك خليهم 5 اشهر اقل تبقى مستريح. الله يستر اصلك. ال5 اشهر دول هتدفع عنهم 50 دينار. مظبوط. خد ال50 دينار رهن الاسوره، يبقى عليك كام؟ ال50 دينار الفايده. شفت غرقت ازاي في الديون يا ابو دنيبة؟ غصب عني يا جحا، المقدر صعب. هتقول لي عليه؟ ده انا عارفه من زمان، فرج وقريب. انا اقول لك فكره، في الحقيقه انا قليبي عليك. قلبك فيه الخير. انت معاك دلوقتي 50 دينار. ما انا واخدهم منك لسه حالا. ما تدفعهم يا ابن الحلال وتسد بيهم الفوايد ويبقى ما عليكش غير الدين. والله فكره. مفيش خالص مخلص، محدش له عندك حاجه. والاسوره لما ربنا يا سيدي يفرجها عليك تيجي تخلصها من غير فوايد. الهي يعمر بيتك يا جحا. خد ال50 دينار اهم. بس كده؟ خد انت كمان امضي لي ورقه الرهن دي. من عينيا. اهو، لما اروح بقى. ابو دنيبة. نعم. الله يخيبك، ده انت بقيت حمار خالص في الحساب. الله، انت ضحكت عليا تاني. تعيش وتاخد غيرها. سلام عليكم. اوعي من السكة يا جحجوحة. ليه؟ معاك حد؟ لا معايا سبت. معايا حاجة لو عرفتيها تبقي صحيح جحجوحة مراد جحا. طب وريها لي كده. لا انا هقولك عليها وانت تعرفيها بالحداقة. قول يا اخويا امال، ما تكسفش حداقتي. طيب يا ستي، سودة ولها 4 رجلين وقرنين وقد البقرة. تبقى ماذا؟ لو ما كنت سبقت كنت قلت لك عليها جاموسة. امال هتقولي عليها ايه؟ تبقى ايه يا جحجوحة؟ تبقى ايه؟ تبقى حمار. جاتك الغباوة، هو الحمار له قرون؟ لا مش حمار. مش حمار؟ امال تبقى ايه؟ تبقى بقرة. امال بتقول قدر بقرة ليه؟ عشان تغلطني؟ واشتريتها بكام بقى؟ ما اشتريتهاش، دي اصطدتها. يا شيخ، والفلاحة دي جبتها منين؟ ان جيتي للحق انا مش فالح، الغراب هو اللي فالح. الله، انت ناوي تطير عقلي ولا ايه يا راجل؟ انت عقلك طاير لوحده، ومع ذلك افهمك. وانا ماشي في السوق لقيت عيلين، من جاموسة لغراب لعيلين، يبقى ده كلام يتفهم ده؟ هو يوم ربنا ما فرق العقول كنت غايبة فين يا ولية انت؟ اسمع للآخر. سمعت اهو. العيلين دول كانوا بيتخانقوا على غراب، كل واحد يقول عليه بتاعي. يو ليه؟ كان يعني الأملة؟ رحت انا مشتريه منهم بدرهمين. نعمل بيه ايه بس؟ ده لا يتذبح ولا يتاكل. توكس انت توكسي، ده غراب سلاقي التعصيد متمرن كويس. ايش عرفك بقى؟ اول ما طيرته حط على البقرة واصطادها لي. طب مش تقول
كده من الصبح؟ امال انا كنت بحكي فيه عبثه؟ دلوقتي بقى عندنا اللبن والزبده والسمنه، ولما اللحمه تشح في السوق نقطع لنا منها رطل ولا 2. على الاقل ناكل لحمه من غير شغل. مين يا جدع انت؟ خليك حنين على الباب. انت يا سبوحه عاوز ايه يا ابو دنيبه؟ انت بتسلط باذيتي يا اخي. انت والله تستاهل كل اذيه، لكن انا اذيتك في ماذا؟ رجلي حفيت ومركوبي داب، وانا طول النهار بتدور عليا؟ هو انا ماليش بيت يا كبير نقابه المتشردين انت؟ انا بدور على بقرتي. طب ما تدور، هو انا حوشتك؟ ما هي في بيتك اهي. نعم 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 نعم. احنا هنرجع لشغل زمان؟ مش هتبطل قله الذمه بتاعتك دي يا راجل انت؟ تاخد بقرتي وتقول لي قليل الذمه؟ قليل الذمه وقليل الحياه كمان، دي بقرتي انا. جات لك منين؟ اتحدفت عليك من فوق السطوح رخرة؟ لا، اصطادها الغراب. الغراب يصطاد بقرة يا عالم؟ ويصطاد حمار يا ابو دنيبه. انا مش منقول من هنا الا بالبقرة في ايدي. والنبي لما تحرث الارض بسنانك ما انت شايفها، هو شغل عافيه؟ عافية وبالنبوت كمان. ليه؟ هو احنا عايشين في الجبل ده؟ احنا في بلد فيها قاضي. نعم يا سجوحة، عشان القاضي ما هو زميلك من زمان، عاوز توديني عنده؟ بلاش يا سيدي القاضي، نروح للسلطان اهو صاحبك انت من زمان. انت ناوي على موتي؟ ده انشافني يقطم رقبتي. انت هتفضل طول عمرك متعب كده؟ اجيب لك مين يحكم بيننا؟ الوالي اهو ده، لا يعرفني ولا يعرفك. خلاص بكره الصبح نتقدم للوالي. ازاي الصحة النهاردة يا جناب الوالي؟ احسن والحمد لله. انا لما بلغني انك عيان بعتلك هدية امبارح، على الله تكون وصلت. تشكر عليها جدا، حاجة بقيمتها. دي اقل من الواجب يا جناب الوالي. لكن ايه اللي جابك النهاردة قدامي؟ الراجل المناكف ده اللي ابتلاني بيه الزمن. يخلصك يا جناب الوالي، الراجل ده يخطف بقرتي. جحا يخطف بقرة؟ مش معقول. قول له الناس تخطف فرخة كتكوت عيل بيلعب في الحارة، لكن بقرة؟ والله العظيم بقرتي. كاتب عليها اسمك، معلق عليها يافطة ابو دنيبة وشركاه ليمتد. معلمها بحاجة؟ بقرة هعلمها ازاي؟ زي ما بيعملوا في الفراخ، تقص صباعها، تقطع ديلها، تربط في رجلها فتلة. هو البقر بيعملوا في كده؟ امال تثبت انها بتاعتك ازاي؟ يا ناس بطلوا افترا. الناس كلها عارفة انها بتاعتي، والناس كلها شايفة غرابي وهو بيصطادها. هو الصيد ممنوع يا جناب الوالي؟ ابدا، الصيد مباح في البر والبحر والجو. ثم انت لا عندك منها محلاب لبن ولا قدرة سمن، تبقى بتاعتك منين؟ يعني انت اللي عندك. امال خيبة زيك اخش القضية من غير ادلة؟ انا مش بعتلك يا جناب الوالي قدرة سمن. تبعت له قدرة سمن ليه؟ عشان يطلع على المستندات يا اخي. امال اثبت حقوق ازاي؟ المستندات مهمة جدا، وانت ما قدمتش مستندات. خلاص تبقى الحكاية واضحة خالص، وانت سيد العارفين بقى يا جناب الوالي. ثابت جدا ان البقرة ملكك يا سيد جحا. لكن يا جناب الوالي، امشي اطلع بره، واياك تعتدي على املاك الناس بعد كده ولا وديك في داهية. اديك سامع، تمد ايدك على البقرة تروح في 60 داهية. ارجع عني بقى يا جحا، فاضل ايه تاخدوا مني لسه؟ روحك يا ابو دنيبة، عزرائيل نفسه فيها. يا سلام لو شفتيه يا جحجوحة وهم شايلينه مرابعة وبيحذفوه بره. اخي يا ناري، كان نفسي اتفرج عليه. ياما عمل فينا، ياما سهرنا الليالي. اخ اخ اخ، اللي كانوا وز هيرجعوا بط بط. مين؟ انا الوالي. وادي المقطف التاني شرف. اهلا وسهلا جناب الوالي. خص اخرس، اوعى تكلمني. ليه؟ حد جاي وراك؟ زعلان كده ليه؟ ولك عين تسألني يا غشاش يا قليل الذمة يا حرام البقرة؟ لحد كده وربط البقرة بتاعتي، والمسألة على ايدك وانت فاهم وانا فاهم. انا غلط؟
اخطأ. انا مش مقدم لك المستندات. لو كنت قريت المستندات للاخر كنت وريتك شغلك. جنبك على جنبك يا صاحبي، مين قال لك ما تقراش للاخر؟ تبعت لي قدرة سمن على وشها قراط سمن واحد والباقي كله طين. لا وانت الصادق، على وشها قراطين سمن والباقي رمل مش طين. عاوز تتلف معدتي يا مؤذي. وانا ذنب ايه؟ البقرة سمنها كده. البقرة سمنها مرمل؟ ده كلام ما يدخلش المخ. ما دام دخل مخك ان الغراب بيصطاد بقرة، لازم يخش مخك كمان ان البقرة دي سمنها مرمل. ما هي الظواهر كانت في صفك. الظواهر انهي؟ اللي على الوش؟ على العموم انا جايب لك المستندات بتاعتك ويايا. واعمل بيها ايه يا خوي؟ ده عملت اللي عليها والاشياء معدن، وانت ما تقدرش ترجع في كلامك. انا قصدي يعني استوفاها كويس، خلي ظاهرها زي باطنها. بس كده؟ من عينيا الاتنين، غالي والطلب رخيص يا جناب الوالي. اهو ده المنتظر منك. وادي حفنة رمل كمان. دلوقتي المستندات مستوفية على الاخر. ابقى انا الوالي كله وتضحك عليا انت يا لو حياتك انت اللي ضحكت على روحك. تحب تاخد المستندات وياك ولا ابعتها لك؟ مش عاوز اشوف وشك. ولا انا. سلام عليكم. ايه رأيك في قريتنا بقى؟ جنان. اجن من كده ما يمكنش. لكن قلت نعم. انتم مسقفين البلد كلها ليه؟ ليه حكمة. ده احنا ما فيش زي عقلنا في الدنيا ابدا. بدي مصدقك قوي. لو سيبنا البلد مكشوفة، الشيء اللي يتبخر من عقلنا ياخده الهوى للبلاد التانية. لازم نحجزه عندنا وتتغذى بيه اولادنا احنا. يا روحي عليكم وعلى فيتامينات عقولكم. امال يا سيد جحا. ولما انتوا عقلة بالشكل ده بعتين لنا ليه؟ علشان ناخد من علمك وتاخد من علمنا. اهي دي فيها قولان، وانا هخلص من الشبكة دي ازاي؟ انت لما تاخد عقلنا اتجنن. انما يعني مادام حصلت المعرفة والذي منه، اسمحوا لي بقى اخد حماري واروح. وده معقول؟ انت تقعد عندنا جمعتين. هو انا عقلي يستحمل معاكم يومين؟ وانا عامل حسابي انك تنزل عندي. لا يا حضرة الكبير، ده هينزل عندي انا الرئيس والنقيب والكبير، يبقى لازم ينزل عندي. وانا اول واحد شافه يبقى لازم ينزل عندي. بقول لك عندي. لا عندي. لا عندي. بس يا جماعة انت وهو. بس تنزل عند مين يا جحا؟ إن نزلت عنده هموتك، وإن نزلت عنده هفصصك. لا تعملوها. قلت إيه يا جحا؟ وما تجيش متسلع على أيديكم. قولوا ماله خلصنا. ومستعجلين كده ليه؟ استنوا لما أفكر. عالم كبير زيك ما يعرفش يحل مسألة بسيطة زي دي؟ بسيطة إيه يا عاقل؟ دي فيها طلوع روح، فيها وفاة. سيبوه يختار على راحته. عشان ما تزعلوش، لا انزل لا عندك ولا عنده، هنزل عند حد تالت. نموتك احنا الاتنين، كل واحد يطلع روحك نوبة. ليه؟ فاكرني ب7 ارواح؟ ودي رمية ايه اللي وقعت فيها دي؟ اقول لكم انزل عندكم انتوا الاتنين. ازاي ما جاتلناش الفكرة دي؟ دي فكرة علماء كبار. الحمد لله. مبسوطين دلوقتي؟ مبسوطين قوي. هات السكين. هات سكين ايه؟ علشان نقطعك نصين، نص عندي ونص عنده. يا نهار كل مهبب، انا مش قصدي كده. هو في حاجة غير كده؟ امال انا وانت ننزل عند الكبير. يا سلام، مش قلت كده؟ لكن بيتي اسيبه لمين؟ بسيطة، تكتبه باسمي على بال ما ابعت اجيب جحجوحة وبقية العيلة. والله معقول. حضر الحجة على الامضاء عبال ما ابعت لهم. سلام عليكم. شايف الحجر الكبير ده يا جحا؟ يعجبك؟ انتوا ناويين تنعموا عليا بيه ولا ايه؟ ده حجر طاحونة يا عبيط. عبيط بس عيش. بقالي 6 اشهر بشتغل في الحجر ده. ليه؟ محكوم عليك بالاشغال الشقة؟ انت بتخرف تقول ايه؟ عمرك شفت حجر طاحونة مدور وله خرق في الوسط؟ ان جيت للحق لا.
حجارة الطواحين كلها شكل تاني، مدورة صحيح ولها فتحة في الوسط بس مش كبيرة كده. ده سر الاختراع بتاعي. يا سلام على العقل ده. انما الطاحونة بتاعتكم دي تبقى فين؟ ما عندناش طاحونة، لسه هنبنيها. يا سلام، وتدوروها ازاي؟ انا لا شفت عندكم لا بقرة ولا جاموسة ولا حصان. المهم يبقى عندنا طاحونة تدور ما تدورش زي بعضه. احنا مش اقل من غيرنا اللي عندهم طواحين. اقل ازاي؟ انا منكم ارشق البلد كلها طواحين تدور ما تدورش زي بعض. دلوقتي عايز الرجالة يشيلوا الحجر ينزلوه تحت الجبل. يلا يا واد انت وهو، قربوا كلكم هنا. يلا نشيل الحجر ننزل بيه. امسك انت من هنا وانت من هنا، كلنا مع بعض. هيلا هوب هيلا هوب. ده تقيل قوي مش راضي يتزحزح. الاحسن تكسروه حتت صغيرة وكل واحد يشيل حتة، ولما تنزلوا تحت تلزقوها. لما انت تفكيرك كويس كده ساكت من الصبح ليه؟ تواضع يا فندم، تواضع. كسر يا واد انت وهو، كسر. مفيش فايدة، برضه مش راضي يتكسر. اسمعوا، انا مرة شفت عيل بيدقلج من فوق الضحضيرة، ما نخلي الحجر يتدحرج من فوق الجبل راكر. هي فكرة مش بطالة، بس الخوف لا يسيبنا ويمشي على طول. ايوه، هو قليل اصل للدرجة دي؟ ده حجر ابن ناس برضه، مش معقول يطفش. ما تشوشروش عليا، خلونا افكر. لا بلاش تفكير، انا في عرضك. وجدتها. ليه؟ انت كانت ضايعه منك حاجه يا باشمهندس؟ خش سيبه يفكر. أستينا، فكرت اخينا ولا فكر لك انا؟ ضاعت مني وانا لقيتها. نحط واحد في الفتحه اللي في وسط الحجر ونخليه يتدحرج بيه. مظبوط، بالشكل ده الحجر ما يفلتش. يا سلام على نظافة العقل. اهو كده يكون التفكير. الله، اتعديت منكم يا فندم، ما دام سمحتوا لي اخد عقلكم. بس يعني ايه، عندك فكرة انقح؟ انقح ايه؟ اخينا اللي هيتدقلج مع الحجر رقبته هتتقطط. لا مش معقول. مين بقى اللي هيتدحرج مع الحجر؟ ايه هي قلة انفار؟ اي عاقل من دول يسد برقبته. لا، ده لازم يكون شخص مؤتمن. معلوم، هي دي حاجة شوية ازاي؟ حجر طاحونة من اختراعك، لو سرقوه يبقى سرق السر. شرف الدقلجة مع الحجر ده ما يصحش ينوله الا اللي يستحقه. كلام في محله، هو كل يوم الواحد بيتدقلج مع حجر؟ انت ضيفنا يا جحا وتستحق تلبس الشرف ده. ان جيتوا للحق ده يطلع واسع عليا شوية. احنا مش هنلاقي اعز منك. الله يعز مقدارك، بس ده شرف تقيل ما اقدرش اتحمله، خصوصا وانك انت صاحب الفكرة. انا عارف لساني ما كانش اتقطع ساعتها ليه، ومع ذلك انا كنت بقولها كده كلمة طايحة. انت مش هتخس حاجة، الحجر هيجري بيك لحد ما يوصلك لتحت. يوصلني لفين يا مهفوف انت؟ ده هيوصلني للاخرة. كويس، اتفضل يا سيد جحا. على الآخرة لا، اتفضل انت، الأقربون أولى بالمعروف. شرف زي ده حد يرفضه؟ والله الشرف ده خلعته عليك انت. بترفض الشرف اللي بنقدمه لك؟ دي إهانة لا نقبلها. يعني يا رب ما لقيتش غير دولة العقلاء دول ترميني في وسطهم، ما موتش الا تحت حجر طاحونة. مفيش لزوم للتواضع ده كله يا سيد جحا. ده أنا متواضع موت. احنا ما نقدرش نطول بالنا اكتر من كده. ايوه بس هو انا ممتنع لا سمح الله. امال مستني ايه؟ ايوه اصل انا خايف على الحجر، اصل غريب معرفش السكه، جايز اتوه بيه هنا ولا هنا. كلام معقول، ده احنا كنا هنقع في غلطة من اشنع ما يمكن. شفتوا بقى ازاي كنتوا هتقعوا في اشنع ما يمكن. انا مش عارف اشكرك ازاي يا سيد جحا. العفو انا شخصيا مش متاخر، هاتوا الحجر وانا ادخل فيه والله اروح له انا. لا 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 لا، مفيش لزوم. لا انا اصل كمان ما احبش ازعلكم. ولما تتوه مين فاضي يدور عليك؟ يا مخلص الرقاب يا رب، ده انا على بال ما اخرج من البلد دي اكون مت من الخضايب. تعالى يا واد يا عقل انت، خش هنا بالحجر، اسند نفسك كويس وتشاهد على روحك كويس. هيلا مفيش 5 دقايق يكون وصل فين؟ ده عزرائيل مستنيه في نص السكة. يلا بينا بقى ننزل نشوفه.
الله، امال فين الحجر؟ دورنا عليه في كل حته ما لقيناش. ما تشوفوا عقل وداه فين؟ عقل نايم هناك عند البركه، ندهت عليه ما ردش. ردت الميه في زوره، هاتوه هنا. ما هو راسه مش وياه. امال راحت فين؟ هي دي عايزه سؤال؟ لازم خدت الحجر وهربت بيه. دي شيانه، دي دسيسه. تعالى هنا يا جحا، انت السبب في ده كله. يا نهار مش ولا بد، انا عملت حاجه والنبي يا كبير الكبراء، انا حتى عقلي ده معرفوش. ما رضيتش تخش في الحجر وخليته دخل بدالك، وهو استغفلنا وادى الحجر براسه وهربت بيه. وانا ذنبي ايه في كده؟ ده واحد منكم يا عالم. اطلع وانزل وشوف راس عقل فين. خايف اقول لهم مات من كتر عقلهم ما يصدقونيش. واعمل حسابك اما جبتهاش هناخد راسك نلزقها في جتته عشان نحكمه. يا نهار انتوا وصلتوا، الحقوني لحسن رقبتي بقيت على عرق. ليه يا اخويا، هو انت واقع في ورطه؟ عاوزين ياخدوا راسي بدرس واحد تاني. يا لهوي وروح بك ازعر. دول باين عليهم مجانين يابا. اسكت يا واد، دول مسميين نفسهم عقلة. اذا خلصتك يابا تجيب لي حاجه حلوه. اجيب لك صينيه كنافه تاكلها لوحدك. قول لهم الراجل طلع من بيته من غير راس. يا سلام على بلاغتك انت يا واد، اصلك مولود هنا عفارم عليك. وانا هدور لك دماغ مراته واخليها تقول ايوه. قولي لي بقى يا الدلعادي، انت مش فاكره ساعه جوزك ما خرج خد راسه معاك ولا لا؟ ما انكرش منك مش فاكره، وانا عقلي دفتر. ربنا يكملكم بعقلكم يا اختي. عندك الطاقيه بتاعته مرميه هناك اهي. يا وليه يا علي بقى، انا مش بسالك عن الطاقيه. إن ما لقيتيش راس جوزي في الطاقية بتاعته يبقى ضيعها برا. يا نهارك منيل على عينك، الطاقية فاضية ما فيهاش حاجة. انت طيب تعبة نفسك ليه؟ مالك ومال راس جوزي؟ الله ما هم عايزين ياخدوا راس جوزي ادالها يا اختي. لا والنبي انا ما اقبل، انا جوزي طول عمره مخلوق من غير راس. كده؟ طب تعالي يا حبيبتي معايا قولوا لهم الكلام ده. تعالي وانا هجيب لك الكراميلا. الفرج يا جحا. فرج على ايدين ولاد المدهمله دول يعقدوا الميه عقده وشنيطه. اتكلمي بقى يا حبيبتي اتكلمي. انا جوزي طول عمره مخلوق من غير راس. وسايبانا ندور من الصبح عليها ليه؟ وانا اتمرمط في ايدين العقله دول عشان خاطر جوزك الازعر. ما دام اتخلق من غير راس تبقى المساله خلاص. تعالي بقى يا جحجوحه يا حبيبتي لما اوريكي بيتنا الجديد. والنبي صحيح، هو احنا بقالنا بيت جديد؟ بيت صحيح يابا، طوب ودبش. امال يا واد عن اذنكم بقى. ازاي ده؟ انا كنت عامل لكم عزومه كبيره. وانا عامل لكم عزومه اكبر. انا عزومتي احسن. انا احسن. الله ما تعملوش كده بقى. امال والنبي اسمع، انتوا تحطوا العزومتين على بعض وتبعتوهم لي على البيت. سلام عليكم. انا قلت اقعد وياكي شويه بدل قعدتك لوحدك كده. فيك الخير يا اختي، هو انا ناقصه جنان يا اخوات؟ اصل انا كنت طول النهار بصطاد سمك. يا حلاوه يا حلاوه، افشي واصطادت كتير على كده يا روحي وحياتك ولا سمكه. يا خساره، معلش يا اختي، جايز يكون السمك في اجازه. مع اني وحياتك كنت حاطه في السناره تفاحه قد البطيخه. قد البطيخه؟ تفاحه؟ هو السمك بيصطادوا تفاح؟ امال انت فاكره ايه؟ اقول لك يا اختي، اللي اعرفه الناس تحط في السناره حته عجينه دوده، لكن تفاحه ما
سمعتش. ما هي الدودة جوه التفاحة يا عبيطة. قدرين عبيطة قوي يا اختي، ايش جاب عقل لعقلك؟ امال انتوا بتصطادوا السمك ازاي؟ ما بنصطادوش، اصل سمكنا مجنون مش زي سمككم. ازاي؟ من جنانه يا اختي، ما بيعومش تحت الميه، يجي من العصريه للعصريه ويطلع يتفسح كده على وش الميه.